بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم حباباتي؟ لاباس؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بجواز بسباس بالدجاج مرقه بيضاء، يجي ما شاء الله. ان شاء الله كامل خياتي تجربوه، وصفه سهلة جربوها حباباتي وتنال اعجابكم. ما نطولش عليكم، نجوز مع بعض المقادير والطريقة مباشرة. عندي طرف تاع الدجاج، نضيف عليهم حبيبه تاع بصل كبيرة، عندي 3 سنينات تاع الثوم. نخلي هاد المكونات البصل مع الدجاج والثوم. دوكا نبدا نجيب les épices ديالي. اول حاجة نديرها، عندي مغرف راس الحانوت، شوية زنجبيل، عندي شوية فلفل كحل، وعندي شوية قرفه parce que مرقه بيضاء، والملح ما نساوش bien sûr. نخليو مليح هاد الدجاج مع البصل و les épices. بعد ما قلينا هذاك الدجاج نجيبو خياتي نديرو شوية نمرقوه بالماء. بسم الله. بعد ما مرقتو خياتي نجيبو البسباس ديالي، هاوليك كيما قطعته على 4، نضيف البسباس تاعي هاوليك. انا حبيت نضيف معاه شوية تاع البطاطا مع حبيبه تاع حميصه، ونزيد له شوية معدنوس من الفوق، ونغلقوا عليه حباباتي ونخلوه يطيب. وليت لكم حباباتي، هاوليك الطبق ديالنا تاع جواز بسباس والبطاطا مرقه بيضاء، جا ما شاء الله. ان شاء الله كامل خياتي تجربوه وينال اعجابكم، وما تنسونيش حباباتي ب like واشتراك في القناة فضلا وليس امرا، ونشكر كامل اللي دعموني.